يتفرج علينا الكل من تسور الشمال للجنوب. تيشلة هي من الاسم اللي سموه القوها اللوبيون على دستور الميزان، اللي انا نحيي كل اللي قاعدين يتبعوا فينا. بوركوا با والله ماذا بيه واحد العبد يعزز السياحه الداخليه. نرحب مش بضيفتنا بنت الدار عزيزه بوسن، مختصه في الاتيكيت والبروتوكول، وعندك اول اكاديميه لتعليم سافوار فير فيفر وسيفيليتي اتيكيت اي بروتوكول. هما كلهم بريسك سي ان باكيج كيما حنا نقولوا مع بعضه. لكن منى قبيله نحكي انا وعزيزه بوسن نحكيو على شنو هي البلانت لاغرونومي، على البوربريي ان فيت، هو اللي كنتوا تحكيوا عليه البنت لاقه. احنا عيطوا فما شكون عيط له بنت لاقه، فما شكون يعيط له بليبشه يضل في النور ويست. يطيبوها مرقه خضره باللحم، يعملوا بها مرقه باللحم العلوش. احنا نعملوها سلطه سي تري بون، عندها ان جو اسيد فريمون ياسر بنين. نقولش عليك تاكل في الفينيغريت، واكيد فيها منافع، معناها علم كامل. معناها احنا في تونس البوتانيك الاغرونومي اسامي النباتات اللي عندهم منفعه. كي نحكيو على النباتات، نحكيو على الماكله، نحكيو على حياتنا اليوميه، ما نجموش نقعدوا من غير ما نحكيو على الاتيكيت. وحكينا فيها اخر مره انه تطورت الشركات، تطورت، ولينا نحكيو على التيم بيلدينغ، نحكيو على لي زونتروتيان اللي يعتمدوا على مهارات اخرى. اليوم مثلا في رمضان قرب العيد وقربت الزيارات، ولو انه في شابيتر بارمي لي زوتر حكيت على كيفاش نسلموا على الناس معناها وناكلوا، خذينا الفكره. لكن العيد شنية في الاتيكيت اللي يلزموا يتعمل والا اللي ما يلزموش يتعمل؟ وماذا بينا نبدا باللي ما يلزموش يتعمل. ما يلزموش يتعمل معناها هو الكل مع بعضه. احنا اذا باش نحكيو على نهايه رمضان، باش نحكيو على اون سيغتين سبيريتواليتي اللي موجوده واللي لازمها تتواصل بلوتو. الانسان يكون في روحانيه، فوالا في روحانيات هذوكم نكملوهم. معناها اللي كنا متعاركين معاه مش ما نسلموش عليه، بالعكس احنا نحاولوا نبادروا احنا باش نهزوا تليفون ونعايدوا عليه، باش نحاولوا نطلبوا السماح دون ان سونس اذا كان احنا غالطين، مي بلوتو نطلبوا الصلح. انا وياه ندخلوا في معناها في امنيستي، كما نقولوا نحنوا القلوب على بعضها، في كورتوازي دو موا، حتى وكان ما ترجعش العلاقات 100% كيف ما كانت، نقعدوا دون اون سيغتين كورتوازي نتاع تعاملات نتاع لباقه. فوالا سينون شنو اخر اللي ما لازمناش نعملوه؟ ما لازمناش نتغشوا كيف عبد ما يجاوبناش زاده بار ميساج ولا حاجه، على خاطر جينيرالمون لي ريزو يدخلوا بعضهم، نعرفوها الحكايه هذيا. لازمنا نقولوا مش نقولوا عذر، اما نحطوا روحنا في بلاصه العبد. كما الشيف ايمن قال لي انا يحكي عليا، انا قال لي انا نيميرو 1 اللي ما رجعش المساجات، وانا فرحانه عذرتك خاطر سبحان الله الانسان اللي ما جاوبش مش معناها نسيك، لكن كما قلت انت برشا مساجات وفما اكزاكتومون في العيد. معناها هي معناها كل انسان فما سلم القيم والاولويات نتاعو في حياته. فما اللي اولوياته في العيد انه يعدي وقت مع عائلته، فما شكون يخدم هو في العيد. هي حاجه نتاع عائله اكثر من كل شيء. فما شكون يخدم، يمكن وقتها يتعذر عليه اول عيد والا ثاني عيد. باغ اكزومبل انا اول عيد ولا ثاني عيد مثلا ما جاوبش، ثالث عيد نجاوب، نبعث ميساج نطلب. هذيك راهو فما سيغتان بروفيسيونيل اللي يقول لك انا نوصل نلم لي ميساج الكل ومن بعد نخصص وقت باش بور ريبوندر. يمكن اليوم ندخلوا في خاصيه صغيره ولا كبيره برشا بلوتو في حياتنا، اللي هي احنا on est en train de vivre une époque اللي اسمها بالانجلي اي تك لو تاتش. اش معناها؟ معناها احنا وصلنا في التكنولوجيا، معناها ما عادش اللي نقعدوا دي زاني باش تخلط لنا التكنولوجيا، ولينا اون اون سيمين اون كيلكو جور تخلط لنا التكنولوجيا. ولينا نتعاملوا مع بعضنا باغ ايميل، ما عادش يقعد الميساج يوصل بعد كيلكو موا ولا بعد كيلكو سيمين، اما ولينا توا ماشيين في حاله نتاع روبوتيك. انا توا سي لو روبو كي ريبون بلوتو كو ليتر هومان فينا. الانتيليجنس ارتيفيسيال ولينا نبعثوا دي ميساج بري
والا كلي معناها ما عادش فما اون بيرسوناليزاسيون نتاع الحاجه، ما عادش انا نكتب لك عسلامه ايمان شنو حوالك، وليت نبعث عسلامه شنو حوالك للناس الكل. الانتيليجنس ارتيفيسيال تقلق برشا الناس، شكون يقول لك انا اسمع يا تطلبني تعايد عليه سينو كان ميساج كوبي كولي تبعث للناس الكل انا ما نحسوش. هو او كوتيديان تنجم معناها تو بو تبيرميتر انك انت تبعث ان ميساج اوتوماتيك، اما في عيد معناها فما اون سيغتين كونفيفياليتي وكيما احنا نقولوا ليسبري هذاك اللي نتاع اللي الروحانيات دونك مش حلو كي نبعثوا الميساج هذاك مش حلو دو موان وقت اللي انت باش تبعث ان ميساج جوست معناها اون برون جوست نفس الميساج كوبي كولي، اما يا فلان ولا يا فلانه يا فلان على القليله معناها راهو مش مبعوث، راهو مبعوث سبيسيالمون ليك انت. فوالا سينو اذا كان نحن نجموا نحكيو على عيد، نجموا نحكيو على دائره عائليه من الاول. الدائره العائليه اللي فيها الكبير اهم، معناها اهم مقدار من الصغير. انا كيف عندي خالي ولا خالتي ولا عمي ولا عمتي كبير العائله، ولا كبير العائله، انا نهز تليفون ونكلمه. جو ماتون با اسكو هو يهز تليفون ويكلمني. كي تبدا عندي كيف اخت والاخوات وكل شيء، من بعد جو باس ان نيفو اكبر شويه اللي هو نيفو كونفيفيال نتاع الصحاب نتاع لي زامي بروش وكل. وقتها هذوكم كيف نجم نكون باغ قرب اكثر ولا باغ افينيتي اكثر، نهز تليفون ونكلم الانسان هذاك جمعه معناها نحسسه اللي انا راني عندي دو لا كونسيديراسيون اللي هو. من بعد نتعدى لي كونتاكت، وتوا فما تو سكي معناها في الموند بروفيسيونيل فما شكون يبعث ميساج نتاع معايده كلي ستيل للفورنيسور نتاعو للي كليون نتاعو وكل شيء. سا بو اتر بيرسوناليزي، اما ما ننساوش باش نحيو الكوبي كربون باش هكاك كل واحد ما نوصلوش. فوالا كل واحد عنده اسمه، ما نقعدوش معناها فما دي فورما بالنسبه للناس قريب لك وفما فورما بالنسبه دون ان كادر بروفيسيونيل. دونك كي نحكيو مثلا اذا كان نحكيو قلنا ولينا تطورنا، ما عادش نحكيو على لونتربريز سامبل، ولينا نحكيو على لي ديبارتمون نتاع الجيستيون تاع جي ار اش، ولينا نحكيو على لي بروتوكول في الخدمه هذه. شنو هي الفائده اذا كان احنا مثلا نعيشوا في مؤسسه، اذا كان المؤسسه بين بعضهم يتعايدوا، والا ساعات تلقى اسكو سي فوزابل مثلا مدير المؤسسه هو يبعث ميساجات للناس الكل، والا شكون في المؤسسه. انا مثلا شيف دونتربريز وعندي خدامه، كيفاش تصير الكوميونيكاسيون هذايا في العيد وبعث لنا الميساجات؟ شنو نجم نعملوا شنو اللي ما نجمش نعملوا؟ هو جينيرالمون فما ان شارجي دو لا كوميونيكاسيون او سان دو لونتربريز، اما سينون مش ديما كيف في لوردر بروفيسيونيل نمشيو ديما باغ غراد. الصغير هو اللي عايد على الكبير، ديما معناها ديما نمشيو الاقل رتبه هو اللي عايد على الاكثر. ما يجيش مدير يهز تليفون ويكلم الامبلوي نتاعو ويقول له ميرسي. فما شكون راهو يعمل هكا، فما شكون يعملها مستحب هو ماهيش حاجه غالطه. اما الصحيح في الاتيكيت الصغير ديما هو اللي يعيد على الكبير، اللي اقل ماهوش قدر راهو. هي سي اون كيستيون دو غراد وكهو معناها بروفيسيونيل، مش معناها قدره اقل وانا نطيح من قدر. انا كمدير مؤسسه بالاتيكيت وبالبروتوكول ما نعيدش على اللي يخدموا معايا وكان جاوبوني. معناها ما نعرفش ميساج. هي ماهيش غالطه اما ماهيش هذيك المتعامل به في الاتيكيت. داكوغ، هذا شنو قصدي معناها. اما كيف انت تهز تليفون معناها ما فيها باس كان تهز تليفون وتكلم. سورتو نجموا ناخذوا اون كونسيديراسيون ثانيه اللي هي لاج. نجم انا مدير وعندي ما نعرفش انا السكرتير نتاعي اصغر مني، نهز تليفون ونعايد عليها، نعايد على عائلتها ونكبر اكبر مني مثلا، اكبر مني في العمر. هذيك تنجم تكون معناها كيف نقولوا باستحباب. اما اللي ماشي في الاتيكيت هو انه ديما الصغير هو اللي يعيد على الكبير. بي دونك نشكرك عزيزه بوسم الخبيره في الاتيكيت والبروتوكول، ولو انه ماذا بيا نسالك اسئله اخرى اكثر في المجال هذايا. مرحبا بك مره اخرى. مازلنا باش نحكيو زاد اكثر على الاتيكيت، مازال عندنا غدوه ليله العيد ان شاء الله، ليله الشك ان شاء الله يكون مبروك على الامه الاسلاميه الكل. كلمه ليك منى.